ما زلنا في جبال الألب وعلى بعد ساعة من آخر محطة لينا في الجنوب الألماني، بس المرة دي في النمسا من جديد، في واحدة من أشهر المناطق المعروفة عند السياح العرب والمعروفة باسم زيلامسي. وجينا هنا ببيتنا الصغير كراكون علشان نعرف ايه سر حب العرب للمنطقة ديت من العالم. وصلنا امبارح لزيلامسي وقضينا ليلتنا الاولى في محطه القطر. المنطقه هنا سياحيه جدا ومفيش مناطق بريه نقدر نحط فيها كراكون. مناطق التخييم المدفوعه هنا اسعارها خياليه. والجميل بقى في محطة القطر ديت ان هي موجودة في قلب مدينة زيلامسي على البحيرة على طول، فواخدين فيو رهيب كأننا بالظبط في أرقى منتجعات السياحية في هذه المنطقة، هنعتبرها كده يعني. نحط عربيتنا هنا بالليل مجانا، انما الصبح صحينا الساعة 8 اشترينا التيكت وحطيناها، ودلوقتي حضرنا نفسنا وطالعين بقى عشان نبدأ يوم خيالي هنا في زيلامسي. Was it in German? Zell am See. Zelamsi. I was always wondering what Mohammed is talking about. A city called Zelamsi? I don't know, it sounds not very German or Austrian, but yeah, when I saw it's Zell am See, yeah, it makes sense now. Zelamsi في عربي. ودومينيك امبارح سألتني ازاي انتوا بتسموا أستريا النمسا، يعني منين طلع الاسم ده؟ فصراحة أحرجتني ما كنتش عارف أجاوب. Those are the things we are taking today. Diapers, wet wipes, water for us, water for Eunice lunch, I warmed it already in the morning, some fruits, nuts and a snack. And for us we will buy something in the supermarket later. الحاجة اللي هنعملها النهاردة في زيلامسي هو اننا ناخد تلفريك عشان نعيش تجربة جبال الألب بجد، واننا نكون موجودين على قمة من قمم الجبال المبهرة ديت اللي الواحد مش مصدق ان هي حقيقة. وصلنا وركننا الكراكون في الموقف بتاع التلفريك فري من غير اي فلوس، حاجة جميلة والله عشان ناخد وقتنا وبكل حرية، وهننطلق بقى دلوقتي ونطلع على الأعلى. طبعا من غير الكمامة اليومين دولت ما ينفعش تروح أي مكان، لازم مانداتوري. دلوقتي خدنا التذاكر، سعر التذكرة حوالي 39 يورو للفرد رايح راجع. عربية التلفريك هنا عاملة زي الأتوبيس، بتاخد لها حوالي 19 نفر، وفي ناس واقفة وناس قاعدة، يعني كأنها بالظبط أتوبيس حجمها عملاق. انا كنت مفكر هناخد بقى التلفريك الصغنون ده نبقى مع بعضينا كده وحياة الاحلام دي. العالم على قمة الجبل مختلف تماما عن العالم اللي تحت، التلج مغطي كل حاجة. من ساعة ما وصلنا واحنا مش عارفين اصلا نفتح عينينا من كتر البياض اللي حوالينا. بصراحة المناظر من هنا خرافية، مطلع على بحيرة زيلامسي عالمي والله العظيم يعني. ومطلع على الجبال دي كلها تحس كده ان انت فعلا جيت جبال الألب. ده المنظر اللي بيبقى مرسوم عن جبال الألب في دماغ الواحد. I'm so surprised how
hot it is here. Like we are walking in the snow, but we are almost sweating because the sun is shining so warmly. اعتقد ان ديت احلى حاجه في الخريف، يعني ان انت بتعيش كل الفصول في وقت واحد، يعني شتاء خريف ربيع كله ميكس. ودلوقتي هناخد بقى واحد من المسارات الجبليه اللي مرجحه جدا للعائلات، مدته ساعه بس كده ما بين تلفريك والتاني. قرينا عنه ان هو فيه فيوز خرافيه بقى، بتقدر تشوف من هنا اطلالات عالميه، فكنا متحمسين جدا. اوه Amazing. ليش ها؟ Yeah, of course. Frozen water. This was wallahi how ice cream was created. Really? That somebody just added juice or syrup or something to snow. It tastes like Slushy. It's like slushy without flavor. طعمه زي ايس كريم بميه لذيذه قوي. واللي هيسالني يقول لي الميه ملهاش طعم، لا الميه لها طعم، وخاصه ميه الجبال بيبقى لها طعم كده. الله الله. انا هتغدى سنو توداي، وطعمها مش زي التلج اللي بيطلع من التلاجة اللي هو الكيوبس ده، عشان الاكل التلج اللي بيطلع من التلاجة ده لما تاكله يوجع لك سنانك، انما ده جامد جدا. Maybe you should upload this video on Fulo Tamiya. Snow taste test. فول طعمية؟ what is فول طعمية؟ ها؟ Nothing. Hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Sleep, hear the crickets, see the moon, side by side and through, no limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. بابا وماما ويونس. You have a beautiful hair يا دومينيك. وصلنا بقى دلوقتي لنهاية المسار، خفيف جدا بسيط جدا ممتع جدا بالمناظر الخرافية ديت. وفي آخر المسار في مطعم صغير كده دخلنا فيه عشان نستمتع كمان بهذا المنظر بوجبة جميلة. طلبنا بقى حاجتين شبه بعض بس المكونات مختلفة. ديت حاجة مشهورة كده في ألمانيا. What is the name of it? Hopfenstrudel und Traubenstrudel. هي عبارة عن عجينة الجلاش محشية بقى هنا بحاجة كده شبه التشيز كيك، وهنا بتوت عليها هنا برضو فانيلا صوص، وهنا ايس كريم. مشروبات عصير التفاح مع سباركلينج ووتر اللي بيقولوا عليه في ألمانيا هنا أفل شولة. احب اقول لكم ان ده يوم جميل جدا. احنا غالبا ما بنعملش الاكتيفيتيز ديت واحنا مسافرين لوحدنا انا ودومينيك وبتاع باك باكرز، وما بنعملش الاكتيفيتيز اللي هي بتاعه السياح قوي ديت. بس النهارده كان يوم ظريف واستمتعنا بيه جدا. نزلنا دلوقتي بقى من التلفريك وناخد بقى كراكون ونطلع على المكان اللي هننام فيه النهارده. بحيره بقى هاديه كده بعيد عن الدوشه. زلامسي كبيره شويه علينا. يونس انت مبسوط؟ Call it off and don't look back. Take me off this lonely track. All my worries of yesterday, I can't seem to get away.
guess it slipped away. We were never here to stay. We were so wild and free. We were just kids in love. I gave you the best of me, and all I was asking of you was to. ده المكان اللي هنخيم فيه النهارده، واحد من احلى الاماكن اللي خيمنا فيها من ساعه ما اشترينا الكرفان على الاطلاق. جنه يعني مفيش حاجه توصف كده، وبيتهيألي المكان والجمال ده كله لينا لوحدنا، والله مفيش حد هنا نهائي. جنب بحيره كده اسمها هينتا سي، انا ما كنتش متوقع ان هو هيكون بالحلاوه ديت ومنعزل الانعزال التام ده. دي قائمه الارشادات اللي موجوده هنا، مكتوب عليها بالعربي اهوت، ديت عشان البحيره بس، انا حبيت اوريكم ان هي مكتوبه بالعربي. ظهر ان احنا طلعنا على ارتفاع عالي شويه، وفي موجود بقى حوالينا في كل مكان تلج، بس الجبل الاكثر اللي عليه تلج هو الجبل اللي مواجه على طول للبحيره. مش عارف ليه التلج ماسك فيه بشكل كبير، بس كل الاماكن التانية الظاهر النهارده كان الشمس عاليه برضو ودوبتها، يعني بواقي كده، وعلى بكره اكيد هتروح كلها. بس صراحه مكان خيالي خيالي، اتمنى ان احنا نقدر نقعد هنا الليلتين اللي جايين. مش عايز بقى اقول لكم على الاحساس ان انت يكون عندك كده بيت صغير دافي في المكان الجميل ده. دخلت بقى الكرفان لقيت دومينيك مشغله الدفايه والدنيا اخر راحه. هنظبط بقى نفسنا شويه كده، وبعدين نعمل عشاء وناكل وناخد نومه ظريفه على صوت النهر اللي جنبنا على طول ده. والمكان بقى اللي احنا موجودين فيه ده لا بقى فيه شبكة ولا نت ولا اي حاجة، مننا للطبيعة لأكل دومينيك اللذيذ. دي تقريبا كده اول مرة نصور لكم العشاء بتاعنا، عشان النور وكلام من ده فبنكروت الليلة، بس النهاردة عشان تقيل شوية فقلنا نوريه لكم. احنا غالبا عشان يعني مش تقيل قوي كده، بس يعني ايه النهاردة كنا بنتحرك كتير وبتاع وما فضلناش ان احنا ناكل في البيت. دومينيك بقى عامله لنا اختراع بتاعها، ان هي بتجيب النودلز اللي هي المكرونه وبتحط عليهم كده شويه بهارات حلوين ايطاليه، على شويه حاجات كده ميكس مع طماطم مجففه وبتاع كده صغير كده مخلل اسمه كاربن بالالماني، معرفش اسمه ايه بالانجليزي ولا بالعربي، بس الميكس ده جامد. مع بقى كام حبايه ناجتس نباتيين، وجبه ملهاش حل. ويونس عاوز يسرق مني، ممنوع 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 لو سمحت. وده عشاء بتاع يونس بتاع النهارده، عيش ده بالطحينه وده بمعجون اللوز، وهياكل برضو معانا نودلز بس دي بقى من غير ملح او بهارات او اي حاجه، واللي هناك ده افوكادو وطماطم وخيار وكول غابي. كول غابي ده زي الليفت بتاعنا كده. Appetit. Lecker. اعتقد ان دي ممكن تكون احلى حاجه في عيشه في الكرفان. يوم تنام في محطه القطر، دوشه وزحمه وقطارات رايحه وجايه وكنيسه ترن جنبك من الساعه 6 الصبح، ويوم تنام في مكان بعيد خالص عن العالم وسط الجبال والتلج، والحاجه الوحيده اللي تسمعها طول الليل والصبح بدري هو صوت النهر الصغير اللي بيجري على طول جنب بيتك. صراحه يعني مش قادر اعبر عن حبي وامتناني للدفايه الصغيره بتاعتنا. احساس عظيم كده ان الواحد يبقى نايم في بيته الصغير الدافي والدنيا بره تلج. صحينا الصبح كمان لقينا ان كل النجيله اللي حوالينا متلجه من كتر السقعه اللي بره، واحنا هنا حرانين حرفيا يعني. بس الحمد لله يعني ما شاء الله ما شاء الله، ربنا يزيد فيه البركه ويكمل معانا كده. واحد من احلى الحاجات اللي عندنا هنا في الكرفان الحقيقه.
وانا بصور المشاهد دي ما كنتش عارف اتكلم، ما كنتش عارف اقول ايه، ما كانش عندي كلام يوصف اللي انا شايفه. كل كلمة كنت هقولها في الوقت ده كانت هتقلل من جمال المكان ده وعظمته. والحاجة الوحيدة اللي ممكن اقولها في حضرة مكان زي ده هي سبحان من خلق فأبدع. بص ده اسمه شداد، ده